اذا تلفت لك واش ديري للقهوة تاع الحشيه، ادخلي عند سلمى كويزين تشوفي هذا المثقبه اللي تجي بزاف هايلة. تبعوا معايا. عندنا الجفنه اللي درنا فيها 3 كيلات تاع سميد متوسط، عندنا 2 مغارف تاع فرينه، مغرفه صغيرة تاع الملح ومغرفه كبيرة تاع السكر. نخلط كلش مع بعض ونجيب كيله تاع السمن ذايبه اللي كنت نقصت لها un doigt، نحطها في السميد نخلطها ونزيد ندير كيله تاع الماء، درت لها شوية تاع الماء زهر وشمخت العجينة حتى ولات لي عجينه طرية. نجيب sachet ولا papier film باش الخدمة تجينا سهلة. نفتح العجينة تاعنا ونبدا نشكل في الشكل تاع مقروطات كيما راكم تشوفوا، يكونوا ملاح ماشي خشان بزاف وماشي رقاق. نسقمهم نشكلهم وندير الزيت تسخن ونحطهم يتقلاو الفرن، وما تزيدولوش بزاف وما تنقصيلوش بزاف. شوفوا يا البنات هنا بعد ما طابت لنا من التحت ومن الفوق احمرت، جبت الحسل تاعي اللي درت الثقبه لداخل.